السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم؟ معاكم النهاردة في حلقة جديدة من قناة الزيتونة الطبية. النهاردة هكلمكم عن حالة مشهورة قوي، هي يعني جاتني من كام يوم. هو الحالة جاياني فيها انتفاخ في الجاجولار فين هنا، اللي هو الوريد ده، في انتفاخ زيادة قوي، من غير ما يتنرفز ومن غير أي حاجة. العلامة ديت علامة دايما لمشكلة في القلب أو في الرئتين، ولما بنلاقيها عندنا على طول لازم نعمل فحوصات في القلب والرئتين عشان نطمن المشكلة عندي فيها ايه. مع الكلام مع المريض اكتشفت ان هو عنده سي او بي دي. ايه بقى السي او بي دي ده يا سيدي؟ حاجه بتحصل في الحويصلات الهوائيه في الرئتين من كتر التدخين. اللي بيحصل ان المساحه الداخليه بتاعت الحويصلات الهوائيه اللي المفروض تشيل هواء كتير بتقل، وبيبدا يتملي بالبلغم زياده قوي. المريض ده على طول بتلاقيه بيخرج بلغم وطول اليوم تعبان والنفس عنده ضيق، واوقات كمان بيبقى البلغم ملون. في الحاله دي بيدوا ايه؟ بيدوا حاجات مذيبه للبلغم، وبيدوا حاجات تمنع افراز البلغم زي الابراتوبيوم والحاجات ديت، ادويه تانية. ليه؟ واوقات كمان بيدوا بخاخ كورتيزون. ليه؟ عشان ما قداموش انه يزود المساحه، هو كل اللي يقدر يعمله انه يخرج البلغم ويمنع افرازه بس. بالنسبه بقى في حاجه تانية ممكن تحصل عشان نفرق بينهم من بعض وما نختارش عن الامر، اللي اسمها الازمه. بتيجي لبعض الناس. ايه هي الازمه ديت؟ ده ضيق تنفس بيحصل في اوقات معينه في اليوم مع النشاط او مع التحسس من حاجات معينه، مش معاك بقى طول اليوم، وما بيبقاش مصحوب باخراج بلغم. وبيتقاس بجهاز اسمه السبايرومتري، عامله زي البالونه كده بتنفخ فيها. لو اكتر من 80% ما عندكش مشكله، اقل من 80% عندك مشكله. لكن الازمه لما بييجوا يعالجوها بيدوها بقى موسعات شعب، سواء قصيره المدى او طويله المدى، وبيدوا معاها بخاخ كورتيزون وحسب درجه الحده بتاعتها. لكن الازمه بتختلف عن السي او بي دي في الايه؟ زي ما قلت لحضراتكم، في اخراج البلغم وفي الوقت اللي بتيجي فيه. الازمه بتيجي في اوقات معينه، اوقات الراحه، اوقات النشاط الزياده، اوقات التحسس الزياده. الجاجولار فين، العلامه اللي قلت لحضراتكم عليها دي، اي حد عنده المشكله ديت لازم فورا يروح لطبيب يعمل فحص مبدئي على الرئتين، ويشوف القلب بتاعه لو قدر الله فيه مشكله او حاجه. واسف لازعاجكم، وربنا يشفي ويعافي. السلام عليكم ورحمه الله.